السلام عليكم شباب، شلون اخباركم؟ وياكم زين العابدين. اليوم جبت لكم طريقة كيفية بناء مصعد خرافي. بالبداية تضغط زر اللايك والاشتراك اذا جيت ما مشترك. يلا خل نبدي. بداية تحتاج skeleton و repeater وحبة redstone وبلوكة وزر stone obsidian و stone block. بداية شو راح تسوي؟ بس خل احط السهم يصير الشرح اسهل، سهل اقصد، اسف. اذا ايش راح تسوي هسه؟ بس خل اطير فوق. حط هنا 1 2 3 4 sticky piston. ايش راح تسوي؟ راح تجي تحط هنا slime block وهنا slime block وهنا slime block. ورا ما تحطون slime block تجون تجيبون اي block، تحطون هنا بلوكة وهنا بلوكة وهنا بلوكة، 4 بلوكات. راح تجي من هاي الجهة شايفيها، تحفرون 1 2 3. ما تحفرون 3، ما تحفرون 3، ايش راح تسوون؟ تحطون هنا 3 repeater. هاي وحدة، خلنا نعيدها، وحدة، هاي وحدة، واحد، اثنين، هاي 3، 3 طقات ثلاثتهن. ما راح تسوي 3 طقات، راح تجي من هنا، شايفين هاي هنا، هاي block، هاي السبعة sticky piston، هاي slime block، شايفة؟ تحط هنا بلوكة obsidian، هنا بلوكة obsidian، تجر هنا 1 2. ايش راح تسوي؟ شايف بلوكة obsidian اللي بالنص تكسرها، راح تجر من هنا 1 2 3، لا غلط، تحطون هنا، تحطون هنا بلوكة obsidian، شايفين obsidian هاي تحطون هنا، شايفين هاي البلوكة هنا تكسروها. ايش راح تسوون؟ تجي من هنا تحطون repeater 3 طقات على خير، تحطون هنا بلوكة، هنا بلوكة، شو تسوون؟ تحطون هنا، تحطون هنا حبة redstone يصعد أو تشتغل sticky piston. تجون شايفين ال repeater قدام بلوكة obsidian، تحطون هنا حبة redstone، وين تجر حبة redstone؟ راح تجر من هنا 2، هاي من هنا 1 2 مثل redstone، هاي بلوكة redstone، راح نشغلها. قلت لي هاي sticky piston، هاي شلون نشغلها؟ هاي بالبداية ايش راح تسوي؟ راح تيجي من هنا، شوف هاي بال slime block، تحط هنا بلوكة، هنا بلوكة، هنا بلوكة، وهنا بلوكة. راح تسوي؟ تدخل هنا بلوكة على شكل درج، هاي تكسروها لهنا، تحطون هنا حبة redstone، مو سوا هيج ويجي redstone سوا، لا ترى هاي ما يشتغل الا هيج سووها، الا هيج رايح ال redstone. ايش راح تسوي؟ تجي من هنا، بس خلنا نطفي، يعني حيرجعنا على نفس الشي. راح تجي من هنا تحط بلوكة تسوي شكل درج، داخل نكسر هاي. شباب ملاحظة، هذا دربكم تطبقوا ويا هذا ال redstone. راح تسوون تجيبون هنا redstone. ايش لازم؟ راح تجيب redstone تكسر هاي هنا، تحط هنا repeater او تقوينا الإشارة. راح تجي هاي، بس هاي حطيتها بالغلط، هنا حط هنا repeater من قبل إشارة الودي هناك، هنا وهنا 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 وهنا، بس راح ما تتصل وياها، لا تجي من هنا، لا بس نكسر هاي، هاي من هنا، هاي من هنا، هاي من هنا، تكسر هاي، بس هاي حطيتها بالغلط. هاي اشتغلت عندنا. انت ايش راح تسوي لها؟ تحط هنا، تجيب بلوكة obsidian، تحط هنا، هنا بلوكة obsidian، هنا بلوكة obsidian، هنا بلوكة، هنا بلوكة، وهنا بلوكة. هو حسب الارتفاع. مثل تجون 1، 2، 3، 4، 5. هم من هاي نفس الشي. هاي بالغلط لا تحطوه ترى يخرب. هاي مسوها نفس الشي، اذا تريدون تنزلوها، بس انا احب اصعدها. تسوون هيج وهاي هيج. اذا قلت لي شلون ندوس دقمة هو اللي صعدنا. لا، شوي صار غلط هنا. انا حطيت ال obsidian خرب، بس اشيله وترجع تشغله ويصير. بس بعدين نسوي نرجع ان شاء الله. شي هنا خلينا نجرب هنا. قلت ليش ما صارت؟ راح تجي هاي من هنا، شايفيها؟ راح تكسروها. هنا مدري شلون طوها repeater، حطوا 1، 2، 3، 3 طقات. نحط هنا حبة redstone، حطون هنا بلوكين. هاي المشكلة، إلا تحطون هنا repeater 3 طقات، إذا ما حطيتوها ترى يخرب عليكم، تيجي تفشل علي بالتعليقات. هذا أنا سويته ما بشي. إيه قلت لي شلون نخليها؟ خلنا ناخذ المكان هو ونوقف. شلون تجون هنا تجيبون sticky piston، تحطون هنا sticky piston، تحطون هنا sticky piston. هنا بلوكي، فرض هاي بلوكي، شايفينها؟ أول بلوكي وثاني بلوكي. تحطون ايش تسوون؟ جرد stone، خلينا نكسرها هي بالبداية. نحط هنا بلوكي، ما حيشتغل. نحط هنا، لا هاي غلط، هنا تجرون، لا توصلوا يا هذني. عليكم بس هاي بس بالغلط. تحطون هنا بلوكي شكل درج، تكسرون هاي هنا. هنا زر، راح نجرب stone من هنا، هاي هيج وهاي هيج. بس احنا راح نقوي إشارة من هنا، نقويها هاي الصبح. مثلا إذا صعد ندوسه، صعدني. قلت له شلون اريد ننزله؟ شايفين هال sticky piston هنا، تروح توصلوها، تجرون لازم تصعدوا على وين وصل هو. هم هاي نفس الشي، تكسروها، تظلون تصعدون، هاي تكسروها، هاي تصعدون، هاي تكسروها. راح تيجي من هنا، أو صح هو، أو شو اسمه، أو يقوى الخط. راح أحط repeater أني، لازم نقوي الإشارة مالته. لا حطيتها بالغلط. تحطون هنا نكسرها. انتوا بعدين انتم راح تعدلوا، ما راح اكمل احراويكم مالتي اني سويته. انا سويت له تعديلات، راح تجيبوا اصلا redstone نتأكد يشتغل. حط هنا repeater بس راح يتوصل. انت صعدت تريد تنزل، تضغط هذا الزر. حطيتها redstone هنا أنا بالغلط. راح تصعد مع نفس الشي، ما ادري ليش انكسر الزر. يكسرون هذي جوا. تكسرون هاي، تدوسونها. مثل هاي نريد نقربها، هي هاي الزر. تجون من هنا، نجي على redstone، هنا redstone، هنا redstone، حطينا زر، نزلني، صعد نقصد، عفو، نزلون. يعني هاي الطريقة الوحيدة، يعني بس راح اراويكم server اني سويت تعديلات وارجع لكم. رجعت لكم شباب، طبيت سيرفري، هو هذا المصعد مالتي، مثل هذا ينزلني اذا كان صاعد. هو المصعد، دوسوه، حنزل، اضغط هذا الزر، مثل اذا هو صاعد، بس انا هو سويت له تعديلات. هو نزل المصعد. انا بعدين وراح انزلكم شرح كيفية، عرفتوها هي. اذا هو كان صاعد وتقدرون تصعدون الا شوي تحطون هذا. انا الجزء هنا، أنا الزر ححطه هنا بالمستقبل، يعني بالمستقبل راح نحطه. وصلنا نهاية الحلقة، اتمنى تضغط زر like والاشتراك اذا كنت ما مشترك. تلقون رابط هاي لعبة ماينكرافت اصدار 1.14.30.2 بالوصف. وصلنا نهاية الحلقة، اتمنى تضغط زر like والاشتراك اذا كنت ما مشترك، وبس، ومع السلامة.